السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في قناة عالم غزل ام انس. اليوم البنات جبت لكم وصفة جديدة وفيديو جديد بدون عجن بدون دلك اللي هو سريعة واقتصادية. خليكم معايا البنات وغادي نمشي غادي نوجد معكم لا كريم باتيسير. هنايا البنات غادي ندير معكم لا كريم باتيسير. عندنا كاس ديال الحليب، عندي هنايا البنات 2 معالق ديال السكر سنيده، وعندي معلقه ديال النشا كيف ما كتشوفوا. صافي البنات وغادي نبقى نحرك تحريك مستمر فوق من البوطه حتى كتقال ليا، عاد كنحيدها وصافي وكنخليها في الثلاجه حتى كتبرد، وعاد كندي نوجدها. صافي هنايا البنات كيف ما كتشوفوا هي ثقيله، وصافي غادي نديرها دابا في الثلاجه. غادي نوجدها هي الاولى غنديرها في الثلاجه حتى كتبرد ليا. صافي عاد كنوجد الشيء الاخر. كيف ما كتشوفوا البنات هنايا المقادير، عندي هنايا 2 كيسان ديال السميده رقيقه، عندي نص كاس ديال الكوك، نص كاس ديال الزيت، كاس تاع السنيده، وكاس ديال الحليب، وعندي دانون يا فاني، وجوج خمارات، 2 خمارات حمر، وفانيا وحده، وبيضه وحده. صافي البنات هنا غندير بيضه، وغندير كاس تاع السنيده، والكاس ديال الحليب غير غنضيف منه غير النص، نخلي النص الاخر حتى نحرك الحبيبات ديال السكر حتى كيذوبوا ليا. صافي كنحركهم مزيان حتى كيذوبوا الحبيبات ديال السكر. عاش كنضيف نص كاس الاخر، كنحركها مزيان البنات كيف ما كتشوفوا. صافي البنات وغادي نزيد نص كاس نص كاس ديال الشاطليه. ضروري البنات تخلطوا مزيان حتى كيذوب لكم الحبيبات. هنايا غنضيف الزيت، نص كاس تاع الزيت ما عمرش مزيان. صافي وحتى نخلط بالتدريجيا البنات. وعندي هنايا دانون فاني حتى هو ضيفته حتى ندير البنات وكنخلط. وعندي هنايا البنات الشاصيه ديال الفاني اللي هي البنات كتنسم لينا المذاق ديال البيض. عندي هنا كاس الاول ديال السميده، كاس الثاني السميده رقيقه، عندي نص كاس ديال الكوك، وغادي نضيف معها فوق منها 2 شاصيات ديال خمارات كيف ما كتشوفوا. صافي وحتى نحرك بشويه حتى كي يستنجم معنا هذاك الخليط. صافي البنات كنحركها مزيان حتى كتخلط ليا الخليط ديالي. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل ديالها، القوام ديالها كيجي ما هو ثقيل ما هو جاري. هنايا البنات دهنت المول ديالي بشويه الزبده ورشيته بشويه ديال السميده رقيقه. صافي وكنخوي الخليط ديالي. صافي البنات كيف ما كتشوفوا هنايا البنات دابا غادي نديها الفران وغادي نخليكم مع الشكل النهائي. وهنايا البنات خليتها شويه تقالت، خليتها هنايا البنات شويه تقالت، شربت شويه ديال السميده. عاد جبت لا كريم باتيسير
عاد غادي نزوق بها. صافي كنجبدها البنات من الثلاجه، كنخلطها شويه بالعاشق باش كتطلق ليا صافي، وحتى نزوق بها على هذا الشكل هذا. من هي البنات كتجي الوسط من هاد الخليط، كتجي الوسط، كتجي البنات كتجي زوينه بزاف. وكنقول لكم البنات منيتكم تجربوها، واللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي كنقول لي اشترك في القناه ديالي، تابونا عندي. كنشكركم بزاف اللي دخل القناه ديالي. صافي البنات كيف ما كتشوفوا هنايا، صافي انا غنديها دابا الفران. صافي البنات هو هذا الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا.